بخطوات ثابتة وبتكاتف قيادتها مع شعبها وبتوحد أبنائها تحت رايتها، تحتفل دولة الكويت الشقيقة بالذكرى 58 للعيد الوطني وذكرى يوم التحرير 28. يستذكر الكويتيون في أعيادهم الوطنية التضحيات الكبيرة التي ساهمت بالحفاظ على سيادة واستقلال بلادهم، معبرين عن اعتزازهم بهذه المناسبة وبحبهم للكويت وقيادتها. قد اكتست البلاد بألوان البهجة والفرح، وسادت الاحتفالات الرسمية والشعبية بالأعياد الوطنية شوارع الدولة، وشهدت مختلف المناطق العديد من الفعاليات الثقافية والتراثية والفنية الخاصة بالمناسبة والأنشطة المرافقة، وسط مشاركة شعبية كبيرة من مواطنين ومقيمين ممزوجة بمشاعر الولاء والانتماء.